بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. ان شاء الله هذا يكون اخر فيديو بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال على ما كنظن، حيت راه يمكن قبل شي 5 ولا 6 الفيديوهات كنت قلت لكم اخر فيديو من كنا شفنا ليكزامان ديال فيس تكنيك من 2020 2021 بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال، ومع ذلك زدنا يعني الا لقيت تمارين يعني في مستوى مزيان نعاودو نزيد نصحح داك التمرين ولا كذا. اليوم غيكون معنا التمرين رقم 8 بالنسبه للتي ديال هاد البروف في صندوق الوصف بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال. هاد التمرين هذا هو ليكزامان ديالي في ستيل المحمديه 2016 2017. بالنسبه لهاد السوجي هذا هو اللي كان بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال، فيه دو بارتي، فيه ا و بي. بالنسبه للبارتي ا قال لك اون كونسيدير ليكواسيون ديفيرونسيال او 1 غادي نكتبها لكم، اللي هي ديفيني سور ار بلس ايطوال. بالنسبه ل او 1 هذا بالنسبه للبارتي ا ديال التمرين، عطانا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال او 1 اللي هي اكس y بريم موان y est égal à ln de x. مزيان، défini sur h sur r plus étoile. r plus étoile يعني داك x اكبر قطعا من زيرو. مزيان، حيت هنا راه عندنا الالان وداكشي اللي داخل الالان خصو يكون اكبر قطعا من زيرو، يعني كينتمي لهاد r plus étoile. اذا بالنسبه لنا بالنسبه للبارتي ا اللي هي هذه عطانا ليكواسيون ديفيرونسيال، السؤال واحد من البارتي ا حتى هو فيه عاوتاني اسئله فرعيه، فيه ا صغيره. بالنسبه ل ا صغيره قال لك غير زود ليكواسيون اوموجين اسوسي، يعني نحلوا داك ليكواسيون اوموجين اسوسي هاد ليكواسيون او 1. شنو هي ليكواسيون اوموجين؟ هي اننا داك الفونكسيون اللي كتكون هنا كتساوي، يعني كتكون عندنا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال y بريم y مضروبه في شي حاجه وكتساوي واحد الفونكسيون كنعطيوها زيرو باش كنجبدوا السوليسيون اوموجين. يعني بالنسبه لهنا نحلوا هاد ليكواسيون هادي ان x y بريم موان y est égal à 0. كي غندير نحلو هادي ساهله، خدمنا عليها بزاف صافي، هي اول حوايج قبل ما نبداو لي زيكزامون خدمنا على هادو. هادي ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر اوموجين راه اسهل حاجه من الحله. يعني هنا عندي اكس فاش مضروبه في y بريم. شنو هي y بريم؟ راه هي دي y سور دي اكس. اش كيساوي؟ بالنسبه لهاد ناقص y ديتها الطرف الثاني تولي هي y. مزيان، اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا بلي عندي دي y ها هي غنقسم على هاد y اللي كاينه هنا، يعني هاد y غتقسم وتهبط لنا، دي اكس غادي تطلع لهنا تولي كتساوي دي اكس، وبالنسبه لهاد اكس غتهبط لتحت دي اكس على اكس. دابا اش غادي ندير في المرحله المواليه؟ انني غادي ندخل لانتيغرال. اذا بالنسبه لنا ندخل لانتيغرال، يعني لانتيغرال ديال دي y سور y اش كيساوي لانتيغرال غندخلو حتى هنا ديال دي اكس سور اكس. وما ننساش هنايا ملي كندخل لانتيغرال كنزيد واحد الكونستون هنا بلس واحد الكونستون كا. مزيان، اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا باللي لانتيغرال دي y على y هي الان د لا فالور ابسولي ديال y. اش كتساوي لانتيغرال دي x على x هي الان د لا فالور ابسولي د x. وما ننساش هنا بلس الكونستون كا. هنا غنزيد غير واحد الملاحظه، x ابارسيون h r بلس ايطوال. x ابارسيون يعني x ستريكتومون بوزيتيف. لا فالور ابسولي ديال واحد العدد ستريكتومون بوزيتيف راه هي نفسه. اذا هنايا هذه هي الان د x، يعني لا فالور ابسولي غتمشي بلس داك الكونستون. اذا هنا عندي الان د لا فالور ابسولي د y. علاش كنقلب انا على y اللي هو السوليسيون اوموجين؟ يعني الان د لا فالور ابسولي د y باش نحيد الان تبقى غير لا فالور ابسولي د y. غندخل الفونكسيون ريسيبروك اللي هي ليكسبونونسيال. ليكسبونونسيال د الان د لا فالور ابسولي د y هي لا فالور ابسولي د y. اش كتساوي؟ ليكسبونونسيال ديال k راه هي اكسبونونسيال k حيت ان k كونستون، وهنا مضروبه فاش في ليكسبونونسيال د الان د x. ليكسبون مع الان مشات بقات غير x. الا كانت لا فالور ابسولي د y كتساوي هادشي، اذا من هنا y شنو هي؟ راه هي اما زائد ولا ناقص هادشي كامل. يعني من هنا y انا ما تكون كتساوي الا زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال ديال داك k، حيت ان k ابارسيون r واحد الكونستون، وهنا مضروبه فاش في داك x. الا كانت k كونستون زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال ديال كونستون راه ما هو الا واحد الكونستون سي، حيت ان سي ابارسيون r. مزيان، يعني بالنسبه ليا هنا y دابا وصلت ل y غنسمي y h حيت هو السوليسيون اوموجين. ممكن تهبط به من الاول السوليسيون اوموجين y h y h، غنزيد عليا كتابه صافي حتى الاخر ونكتبو السوليسيون اوموجين شنو هو واحد الكونستون فوا x. مزيان، هو الكونستون فوا x. وهكا حنا لقينا السوليسيون اوموجين. وعلى ما عقلت يمكن هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي فايت حليناها من حلينا داك في الاول ملي كنا كنحلوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر اوموجين،
حيت عقلت على هاد السوليسيون. واخا شفت هادشي راه قبل شي شهر دابا، ولكن ما علينا. المهم فايت لي طحت في هادي، يمكن انت ما صححناش ولا المهم ما علينا بلاش من ولا شي حوايج تافهين. بالنسبه لبي قالك ديتيرميني ان سوليسيون بارتيكولير دو ليكواسيون كومبلي. مزيان، قالك غادي نجبدوه بي سوليسيون بارتيكولير. بغيتي سوليسيون بارتيكولير كتحتاج فيه سوليسيون هوموجين ضروري. غير داك الكونستون اللي كتكون عندك في السوليسيون هوموجين كتولي عباره على واحد الفونكسيون ديبون دو اكس. يعني بالنسبه لهنا السوليسيون هوموجين راه هو سي فوا اكس. الا بغينا السوليسيون بارتيكولير اش غادي يكون؟ هو سي دو اكس كتولي فونكسيون فوا اكس. الا بغينا نعرفوا شنو هو هاد ايكغيك بي، اكس راه اكس ولكن سي دو اكس خصني نجبدها. كي قلنا كنجبدو سي دو اكس كتجي دير الاشتقاق لهاد سوليسيون بارتيكولير. يعني من هنا ايكغيك بي بريم، عندك هنا الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون. الاشتقاق د اكس هو واحد مضروب في سي دو اكس اللي هو سي دو اكس هنا، زائد الاشتقاق د سي دو اكس اللي هو سي بريم دو اكس مضروب في اكس. فاش كتجي دير كتمشي تعوضو في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. يعني يولي عندي ايكغيك يولي عندي اكس ايكغيك بي بريم موان ايكغيك كيساوي الان دو اكس. يعني من هنا فين غادي نطيحو؟ غادي تعوض. عندنا اكس هنا، اكس فاش غتضربها ايكغيك بي بريم، يعني غتضربها هنا. لاحظ معايا اكس في سي دو اكس هي اكس سي دو اكس. بالنسبه لاكس سي بريم دو اكس في اكس راه هي اكس او كاري سي بريم دو اكس. وهنا ناقص ايكغيك هنا بي. شنو هي ايكغيك بي؟ يعني ناقص اكس سي دو اكس، حيت ايكغيك سوليسيون بارتيكولير و سي دو اكس فوا اكس. هنا اش كيساوي؟ هاد الالان دو اكس. مزيان، هنا ضروري من كتحط من كتعوض ايكغيك بي بريم ايكغيك بي سي دو اكس خصها تمشي تبقى لك سي بريم دو اكس. اذا لاحظ معايا بلي عندنا هنا اكس سي دو اكس ناقص اكس سي دو اكس، هادي مع هادي مشات. اذا من هنا شنو عندي؟ عندي اكس كاري سي بريم دو اكس اش كتساوي ليا؟ راه هي الالان دو اكس. يعني انطلاقا من هنا يمكن لي نقسم على اكس، حيت اكس راه ما كتساوي الزيرو، راه هي ستريكتومون بوزيتيف. يعني بالنسبه لسي بريم دو اكس هنا اش كتساوي ليا؟ راه هي الان دو اكس نقسم على اكس او كاري، يعني اكس اس ناقص جوج الان دو اكس. اذا من هنا الا بغيت سي دو اكس شتكون سي دو اكس؟ راه هي لانتيغرال ديال اش؟ ديال اكس اس ناقص جوج الان دو اكس دي دو اكس، حيت سي بريم دو اكس هي هادي. اذا شنو غتكون سي دو اكس؟ هي لانتيغرال ديال هادي. هنا هاد لانتيغرال هذا ما نقدرش نخرجو يعني بشي طرق عاديه ولا بعلاقات اعتياديه. ضروري هنايا بار بارتي كتفكني. صافي عندي بولينوم في الالان يعني البار بارتي. فهنا البار بارتي اش كتقول لي؟ غادي نختار واحد اي وواحد في. بالنسبه لاي كنختار بالبيس و في بريم كنختار يعني داكشي اللي كيبقى. البيس راه سابقه الالان، رجع للبار بارتي في لي زانتيغرال سامبل. وهنايا شنو غتكون في بريم؟ راه هي اكس اس ناقص جوج. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا بلي الاشتقاق ديال اي اللي هو اي بريم راه هو واحد على اكس، حيت الاشتقاق ديال الالان راه هو واحد على اكس. هنا بالنسبه لفي راه هي لانتيغرال ديال اكس اس ناقص جوج دي اكس. شنو هي؟ هي اكس اس ناقص جوج زائد واحد اللي هي اكس اس ناقص واحد اللي هي واحد على اكس، مقسومه هادي مقسومه على اش؟ على ناقص جوج زائد واحد اللي هي ناقص واحد. ها هي داك ناقص واحد بانت هنا. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهاد لانتيغرال هذا دابا اش غادي يولي يساوي؟ هاد لانتيغرال اللي هو سي دو اكس غيولي يساوي ليا شنو هو؟ هو او فوا في يعني ناقص واحد على اكس الالين دو اكس اللي هي ناقص الالين دو اكس على اكس. وهنا ناقص شنو؟ هادي في هادي، ولا لانتيغرال هادي في هادي ناقص لانتيغرال ديال اش؟ ديال ناقص واحد على اكس في واحد على اكس اللي هي ناقص واحد على اكس او كاري دي دو اكس، حيت ناقص واحد على اكس في واحد على اكس هي ناقص واحد على اكس او كاري. شوف معايا بلي هاد ناقص مع ناقص ممكن يطيح ولا ليا هنا زائد. هاد لانتيغرال راه انتيغرال ساهل. مزيان. اذا نمسح هنا في الاول حيت دابا انا خصني نلقى غير سي دو اكس لقيتها ساليت. وصلنا لهاد المرحله هادي ان سي دو اكس كتساوي هادشي ياك. اذا بالنسبه لي هنا سي دو اكس شنو هي؟ هي ناقص لين دو اكس على اكس. وهنا زائد بالنسبه للانتيغرال ديال اكس اس ناقص جوج دي اكس راه شفناه قبيله، حيت كانت عندي في بريمي اكس اس ناقص جوج و في هي لانتيغرال ديال اكس اس ناقص جوج دي اكس اللي هي ناقص واحد على اكس ناقص واحد على اكس. اذا هذه هي
سي دو اكس. صافي هنا هاد لانتيغرال د 1 على اكس او كاري هي هانتي لانتيغرال ديال اكس اس ناقص 2 دي اكس. شنو هي؟ راه هي اكس اس ناقص 2 زائد 1 اللي هي اكس اس ناقص 1 اللي هي 1 على اكس، وناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. قسم هادي على ناقص 1 ناقص تطلع لنا. اذا دابا لقينا سي دو اكس. مزيان، اهم حاجه كنقلبوا عليها لقيناها اللي هي سي دو اكس. اذا بالنسبه لدابا سوليسيون بارتيكولير، اش غادي يكون سوليسيون بارتيكولير؟ y بي غضرب هاد سي دو اكس فاش؟ في اكس. هنا ناقص لين دو اكس على اكس مضروب في اكس راه هو ناقص لين دو اكس، وهنا ناقص 1 على اكس، اكس راه هي ناقص 1. اذا هذا هو السوليسيون بارتيكولير y بي. صافي مزيان، هادشي راه كيبان واضح. اذا بالنسبه ليا دابا هنا لقيت سوليسيون بارتيكولير غنكتبو هنايا y بي. شنو لقينا؟ هو ناقص لين دو اكس ناقص 1. مزيان. اذا من لقيت انا السوليسيون بارتيكولير لقيت سوليسيون هوموجين، نقدر دابا نحط له السوليسيون جينيرال. صافي ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. هو السؤال الثالث اللي قال لك اكسبريمي لونسومبل دي سوليسيون او 1. صافي عطاني مجموعه ديال الحلول. اذا مجموعه الحلول y. صافي مجموعه الحلول y نجيو نجبدو ليها الخوت هاد y هادي. اذا بالنسبه لونسومبل des solutions ولا نقولوا لي سوليسيون جينيرال. شنو هو y دو x؟ y دو x شنو هو y بي بلس y h ياك. يعني بالنسبه لي y دو x اللي هو سوليسيون جينيرال، y بي راه هو هذا، و y h راه هو هذا. نبدا ب y h اللي هو c فوا x. صافي واحد الكونستون فوا x، حيت انا الكونستون كينتمي ل r. c فوا x، وهنا زائد سوليسيون بارتيكولير اللي هو ناقص ln دو x ناقص 1. اذا هذه هي لونسومبل دي سوليسيون. باقي لينا السؤال الثاني. صافي قال لك بروسيزي لا سوليسيون f دو او1 تيل كو f دو 1 كتساوي 0. قال لك جبد لي واحد السوليسيون اللي هو f، حيت ان f ديال 1 هي 0. صافي اذا نجي نجبدو هاد السوليسيون f بالنسبه لهادي السؤال الثاني. هذه كانت بالنسبه لواحد سي. دابا نجي نشوفو جوج عطانا باللي اف ديال 1 كتساوي 0. غنجبدو اف راه احد الحلول ديال او 1، ولونسومبل دي سوليسيون ديال او 1 شنو هي؟ راه هي هادي. يعني اف كتكتب على هاد الشكل بحيث ان اف ديال 1 هي 0. اذا بالنسبه لاف دو اكس راه هي نفس y دو اكس اللي هي سي اكس موال ln دو اكس موان 1. اي شنو عندنا؟ اف دو 1 هو 0. فاش كيفيدني هاد الكونديسيون؟ قلنا في الحصه السابقه انني كنجبد الكونستون. اذا بالنسبه لهنا الا حسبت اف دو 1 الكونستون في 1 هي الكونستون، هنا ناقص ln دو 1 ln دو 1 هي 0، هنا ناقص 1. صافي حيت هادي مشات ل 0 ln دو 1 0 بقات هاد ناقص 1. هادشي هذا اش كيساوي؟ اف دو 1 شنو قال لك؟ هو كتساوي 0. يعني من هنا سي ناقص 1 كتساوي 0. اذا سي راه هي 1، كونستون هي 1. اذا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس شنو هي اللي كيقلب عليها دابا؟ اف دو اكس راه ما هي الا الكونستون هنا نبدلها بواحد، راه ما هي الا اكس ناقص ln دو اكس ناقص 1. مزيان، هاد الفونكسيون خليها عندي. دابا ندوزو للبارتي بي. صافي قال لك اون كونسيدير ليكواسيون ديفيرونسيال او 2. مزيان، خصنا دابا نكتبو او 2 بالنسبه للبارتي بي من هاد التمرين هذا. بالنسبه لهاد اف دو اكس مازال غنحتاجها، غنخليها حيت ما عنديش تصحيح. اف دو اكس شنو هي اكس ناقص ln دو اكس ناقص 1. نخليها عندي هنا. اذا بالنسبه للبارتي بي قال لك اون كونسيدير ليكواسيون ديفيرونسيال او 2 اللي هي اكس او كاري y سكون. بالنسبه ل او 2 اللي هي اكس او كاري y سكون موان اكس y بريم بلس y كتساوي لينا 1 ناقص ln دو اكس. حتى هادي قال لك ديفيني باغ ار بلس ايطوال يعني اكس ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، هادي راه ما نقدرش نحلها. علاش؟ حيت هنايا لي كوفيسيون ماشي كونستون، عندنا اكس.
يعني هنا ضروري يدخل لك شي فونكسيون اخرى، ولا المهم يدوزك من مجموعه طرقان باش تلقى الحل، ما يقولكش جبدو ديريكت. اجي نشوف بالنسبه لواحد حتى هذه فيها واحد وجوج وثلاثه صافي. اذا بالنسبه لواحد فيه شنو قال لك قال لك ديتيرميني اون سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين اسوسي. ليكواسيون هوموجين اسوسي ديال هاد او 2 هوموجين، يعني هاد الفونكسيون زيرو غتولي هادي كتساوي زيرو. قال لك دو لا فورم اكس فيغ اكس لا بويسونس الفا، بحيث ان الفا كيساوي ار. قال لك ديتيرميني ان سوليسيون، يعني يكفي انك تجبد واحد. هنا عطانا مجموعه الحلول ديال سوليسيون هوموجين، يعني اكس فيغ اكس لا بويسونس الفا. مزيان. قال لك جبد لي نتايا حل واحد. حل واحد يعني خصك تلقى قيمه وحده ديال الفا، يعني تلقى شي الفا، بحيث اننا شنو هادي راه هي حل ديال هاد السوليسيون هوموجين. هوموجين يعني شمن ايكواسيون هي اكس او كاري y سكون ياك موان اكس y بريم بلس y كتساوي زيرو. يعني هاد الفونكسيون نعطيها زيرو حيت هذا هو ليكواسيون هوموجين. مزيان. بالنسبه لنا حنا كنقلبوا على واحد السوليسيون. هاد السوليسيون مثلا ممكن تسميه انت اللي بغيتي، مثلا حنايا نسميوه y الفا ولا y شي حاجه. المهم انا نسميه y زيرو. y زيرو دو اكس، غنوضع y زيرو دو اكس شنو هو اكس على بويسونس الفا، حيت قال لك كيتكتب على هاد الشكل. حنا باش نعوضو هنا خصنا y سكون و y بريم. اجي نحسبو y بريم، يعني y بريم زيرو دو اكس. حسب لهادي الاشتقاق. الاشتقاق د اكس على بويسونس الفا، الفا كتهبط هنا اكس على بويسونس الفا موان زان. زيد خصنا y سكون زيرو دو اكس. غادي تكون هنا تقول لي اون بوس، يعني توضع ليه هاد y زيرو هو احد الحلول. y سكون زيرو دو اكس شنو هو الاشتقاق د هادي، يعني الفا هي الفا موان زان غادي تهبط، وهنا في اكس على بويسونس هنا تزيد تنقص واحد. الفا ناقص واحد ناقص واحد هي الفا ناقص جوج. صافي مزيان، هي الفا ناقص جوج. ودابا اش غنجي ندير، غنجي نعوض هنا باش نجبد الفا شحال كيساوي. اذا هنا عندي اكس او كاري فوا y زيرو، يعني y غنبدل ب y زيرو سكون موان اكس y زيرو بريم، وهنا بلس y زيرو كيساوي زيرو. اجي نشوفو هادشي في يدينا. اكس كاري غتضربها في y زيرو سكون، يعني هادي غتضرب في اكس او كاري. مزيان. يعني هنا الفا موان زان، هنا اكس اس الفا ناقص جوج في في اكس كاري، هي اكس اس الفا ناقص جوج، حيت اكس اس ا في اكس اس ب هي اكس اس ا زائد ب، يعني هنا اكس اس الفا ناقص جوج في اكس اس جوج هي اكس اس الفا ناقص جوج زائد هاد جوج هادي ياك. وهنا ناقص اكس فوا y زيرو بريم. بالنسبه ل y زيرو دو اكس شنو هي الفا فوا اكس اس الفا ناقص واحد. وفاش غنضربها انا غنضربها في ناقص اكس، ناقص هي وغنضربها في اكس. هنا اكس اس الفا ناقص واحد في اكس اس واحد راه هي اكس اس الفا ناقص واحد زائد واحد، يعني كنجمعوا الاسس حيت الاساس نفسه. وهنا عندنا اخر حاجه زائد y زيرو زائد شنو هي y زيرو. y زيرو دو اكس هي اكس اس الفا. هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. مزيان. اذا انا نرجع معايا هنا شوف السيكل. اذا لاحظ معايا شنو عندي الفا موان زان هاي ياك. هنا اكس اس الفا ناقص جوج زائد جوج ناقص جوج زائد جوج مشات، هنا بقات اكس اس الفا. وهنا ناقص الفا، هنا اكس اس الفا ناقص واحد زائد واحد مشات، بقات الفا فوا اكس اس الفا ياك. وهنا زائد هاد اكس اس الفا. هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. حنا عندنا اكس بلي هو ستريكتومون بوزيتيف حيت كينتمي ل ار بلس نجمه، يعني بالنسبه لهنا هاد اكس اس الفا عمرها كتساوي زيرو، يعني ممكن نختزل بها في هادو كاملين حتى في الطرف الثاني، حيت اصلا الطرف الثاني فيه زيرو. يعني بالنسبه لهنا تيبقى لي غير الفا في الفا موان زان. شحال هي الفا؟ يعني هادي الفا في الفا موان زان، وهنا ناقص الفا ياك، وهنا بقات زائد واحد. هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. ايوا لاحظ معايا عندك هنا داخل الفا موان زان، وهنا برا موان الفا بلس 1. الا عملتي بهاد ناقص، الا عملتي بهاد ناقص هنا اش غادي يولي؟ عمل بناقص هنا، هنا دخل واحد ناقص، كاين ولا ما كاينش؟ اذا هنا الفا موان زان الفا موان زان كاين التعميم. اذا هنا اش غتولي لي؟ العامل المشترك هو الفا موان زان. هنا من عملتي بالفا موان زان بقات الفا، وهنا من عملتي بالفا موان زان بقات موان زان.
هادشي كامل كيساوي زيرو. اذا بالنسبه ليا هنا الفا موان زان في الفا موان زان هي الفا موان زان او كاري كيساوي زيرو. الفا موان زان او كاري كيساوي زيرو، اذا الفا شحال كتساوي؟ هي واحد، حيت هادشي هادي كتساوي هادي، هاد الفا موان زان او كاري كتساوي زيرو، يعني هادشي اللي داخل كيساوي زيرو، يعني الفا موان زان راه هي زيرو. ولا كانت الفا موان زان هي زيرو فالفا راه هي واحد. مزيان. اذا شنو هو ديك السوليسيون y زيرو دو x؟ اذا السوليسيون y زيرو دو x شنو هي؟ هي الفا، هي x اس الفا، بحيث ان الفا هي واحد، يعني y زيرو دو x راه هي x، حيث ان الفا هي واحد. فهذا سوليسيون هوموجين ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هوموجين. بالنسبه لبي، بي قال لك ديتيرميني تو، هنا في الاول قال لك جبد لي غير واحد، في هاد الحاله قال لك جبد لي غير حل واحد. دابا بالنسبه لبي قال لك ديتيرميني تو لي سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين اسوسيي اون شيرشون سو لا فورم x vers، يعني واحد الفونكسيون كتكتب يعني السوليسيون جينيرال ديالها، ماشي جينيرال ولكن سوليسيون هوموجين عامه كيتكتبوا على هذا الشكل، وعطاك الشكل اللي كيتكتبوا عليه، ولكن قال لك دابا جبد لي جميع الحلول بالنسبه، يعني جبد لي السوليسيون هوموجين. هنا نخليو الفا شحال خرجت لينا، حيت هو اصلا دابا غادي يعطيك الفا كتساوي واحد. قال لك جبد لي جميع الحلول ديال ليكواسيون هوموجين، بحيث ان داك الحلول كيتكتبوا على هذا الشكل y زيرو دو x شحال عطاها لينا تما هي كادو x فوا x اس الفا، وزاد لك قال لك اون دونو الفا هي واحد، يعني الفا يعني x اس الفا والفا هي واحد، يعني x اس واحد تبقى كما هي. اي اون ايتابليسون كو، يعني غادي تبدا من هادي وغادي توصل فين؟ غادي توصل لان x فوا k سكون دو x هنا بلس k بريم دو x كتساوي زيرو. اذا غتبدا انت من هادي بان y زيرو دو x كتساوي k ديال x فوا x، بحيث ان هذا راه سوليسيون هوموجين ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي، وغادي توصل لهادي. مزيان. وعطاك واحد قال لك اتونسيون دون سيت كيسيون اون ترافاي توجور افيك ليكواسيون هوموجين، يعني كيركز لك على ليكواسيون هوموجين، حيت انت تقدر تجي تعوض هنا وتخدم بواحد ناقص ان دو اكس هو كيدوي لك على ليكواسيون هوموجين. انت عجبت السوليسيون هوموجين، ممكن دابا تسميه y اش. شنو ما عندناش في y اش؟ ما عندنا غير كادو اكس، كادو اكس مازال ما عندناش. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نحسب هاد y سكون وغادي نحسب y بريم دو اش، ونجي نعوض هنا ندير هادشي كيساوي زيرو. اذا هنا y اش هي هادي، يعني بالنسبه ل y اش بريم اش كيساوي ليا؟ يعني هنا الاشتقاق ديال البرودوي ديال دو فونكسيون هو الاشتقاق الفونكسيون الاولى اللي هي x في الفونكسيون الثانيه، الاشتقاق د x هو واحد، يعني الفونكسيون الثانيه اللي هي كادو x بلس الاشتقاق الفونكسيون الثانيه اللي هي ك بريم دو اكس الفونكسيون الاولى اللي هي اكس. اذا هذه بالنسبه ل y سوليسيون هوموجين الاشتقاق الاول. اجي نشوفوا الاشتقاق الثاني، نشوف انا شي السيره مازال كيكتب. بالنسبه للاشتقاق الثاني y اش هذا سلام مرور، بالنسبه ل y اش سكون يعني الاشتقاق الثاني هو الاشتقاق ديال الاشتقاق الاول، يعني هنا الاشتقاق كادو اكس هي ك بريم دو اكس، وهنا زائد ديال الاشتقاق لهادي، يعني الاشتقاق يعني الضرب ديال جوج دواء، الاشتقاق الفونكسيون الاولى اللي هي واحد مضروبه في الفونكسيون الثانيه اللي هي ك بريم دو اكس زائد شنو؟ هاد اكس في الاشتقاق الفونكسيون الثانيه اللي هي ك بريم دو اكس. الاشتقاق ك بريم دو اكس هو ك سكون دو اكس، ياك؟ هنا ك بريم دو اكس زائد ك بريم دو اكس راه هي جوج ك بريم دو اكس، وهنا زائد اكس في ك سكون دو اكس. مزيان. اذا هذه هي سوليسيون هوموجين بالنسبه للاشتقاق الثاني. ودابا تجي تعوض هنا، ولكن في شمن ايكواسيون؟ في ليكواسيون هوموجين. صافي، يعني هاد الفونكسيون غتكون كتساوي زيرو، يعني هنا اكس او كاري فوا y اش سكون، هنا موان اكس فوا y بريم اش، وهنا بلس y اش، هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. اذا هنا تجي تعوض اكس كاري غتضربها في y سكون اش، يعني اكس كاري غادي تضربها في هادي، هنا اكس كاري في جوج ك بريم دو اكس اللي هي جوج اكس كاري ك بريم دو اكس، وهنا اكس كاري مضروبه في هاد اكس ك بريم دو اكس اللي هي زائد اكس أس 3
ولا كسكوند دو إكس، حيت هنا إكس كاري في إكس كسكوند دو إكس هي إكس أس 3 كسكوند دو إكس، وما تقدناش المساحة هنا، يعني خصني نرجع للسطر حيت هادشي طويل شوية. إذا هنا إكس كاري ضربها في كا في سوليسيون هوموجين الشقاق الثاني، إكس كاري في جوج كا بريم دو إكس اللي هي جوج إكس كاري كا بريم دو إكس، بالنسبة لإكس كاري في إكس اللي هي إكس أس 3 ومنساش كسكوند دو إكس. هنا عاوتاني ناقص إكس غضربها في إكغيك أش بريم، يعني غضربها في هادي ناقص إكس في كادو إكس اللي هي ناقص إكس كادو إكس، ناقص إكس في إكس كا بريم دو إكس اللي هي ناقص إكس كاري كا بريم دو إكس. مزيان. وهنا زائد إكغيك أش. بالنسبة لإكغيك أش شنو هو إكس كادو إكس، يعني زائد إكس كادو إكس. هادشي كامل شحال كيساوي؟ كيساوي زيرو. مزيان. إذا دابا نشوف واش عندي شي اختزالات. صافي، نلاحظ واش عندي شي اختزالات بالنسبه لهاد الشيء كامل. هذا هنا عندي ناقص اكس كادو اكس زائد اكس كادو اكس، هادي مع هادي مشات. حنا راه خصنا نبداو من نوضعوا هادي ونوصلوا لهادي. مزيان. المهم هادوك الجوج راهم مشاو. بالنسبه لهنا جوج اكس او كاري كا بريم دو اكس ناقص اكس او كاري كا بريم دو اكس، شحال هي هادي؟ جوج ناقص واحد راه هي اكس او كاري كا بريم دو اكس. وهنا زائد اكس أس 3 كسكوند دو اكس، زائد اكس أس 3 كسكوند دو اكس. هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. غير جوج اكس كاري كا بريم دو اكس ناقص اكس كاري كا بريم دو اكس راه هي اكس كاري كا بريم دو اكس. وهنا هاد اكس أس 3 كسكوند دو اكس. هنا عندي اكس كاري وحتى هنا كاينه واحد اكس كاري ممكن تختزل حيت اصلا كاين اكس ستريكتومون بوزيتيف، يعني هنا فين وصلنا ملي تختزل هنا اكس كاري تبقى لك غير كا بريم دو اكس، ملي تختزل هنا اكس كاري تبقى واحد اكس، يعني هنا زائد اكس كسكوند دو اكس. هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. اذا وصلنا لهادي وهادي فيها توصلنا، هادي توصلنا باش نجبدو شنو هي داك كادو اكس. صافي، حيت عندي كا بريم دو اكس زائد اكس كسكوند دو اكس كتساوي زيرو. هادي منا نقدر نجبد شنو هي داك كادو اكس. حنا نجبدوها ملي نجبدو كادو اكس غنكون جبدنا سوليسيون هوموجين. اذا نرجع هنا الاول. المهم بعدا هادي راه وصلنا ليها، يعني نرجعو الاول دابا. شوف هادشي واش مازال كيصوب مزيان. اذا بالنسبه لي هنا غادي نبدا من هادشي اللي وصلت ليه هنا. وصلت لان كا بريم دو اكس زائد اكس كا سكوند دو اكس شحال هي؟ هي زيرو. مزيان. انا شنو كنعرف؟ شنو هي كا سكوند؟ شنو هي كا بريم؟ صافي، شنو هي كا سكوند؟ شنو هي كا بريم؟ بالنسبه للكا سكوند ولا كا بريم، بدا من كا بريم. كا بريم دو اكس شنو هي؟ راه هي دي دو كا سور دي دو اكس، ياك؟ وشنو هي كا سكوند دو اكس؟ راه ما هي الا دي ديال كا بريم، يعني الاشتقاق ديال كا بريم بارابور ا اكس. غنجي نعوض كل حاجه بلاصتها. بالنسبه لكا بريم هي دي دو كا سور دي دو اكس، يعني هنا دي دو كا سور دي دو اكس. هنا ممكن هاد اكس كا سكوند دو اكس نديرها للطرف الثاني تولي ناقص اكس فوا كا سكوند دو اكس. شنو هي كا سكوند دو اكس؟ راه هي دي دو كا سور دي اكس، يعني هنا مضروبه في دي دو كا بريم، حيت كا سكوند هي دي دو كا بريم سور دي دو اكس. لاحظ معايا هنا بلي بالنسبه لدي دو اكس مزيان. بالنسبه لدي دو اكس هنا سيمبليتي، هنا راه الاشتقاق الثاني، ياك؟ الاشتقاق الثاني دكا. هنا خصنا غير نلاحظوا عندي دي دو اكس دي دو اكس. مزيان. دي دو اكس دي دو اكس هنا الا مشات بغينا لانتيغرال تنحتاجو هنا لانتيغرال. بالنسبه الا مشات دي دو اكس الا مشات مع دي دو اكس، ولا باش ما نتقولبوش يعني نعوضو غير داك كا سكوند، يعني كا بريم نخليوها كيما هي. بالنسبه لكا بريم هنا كا بريم دو اكس هي هادي. بالنسبه لاكس كا سكوند دو اكس مشي للطرف الثاني تولي ناقص اكس. بالنسبه لكا سكوند دو اكس راه هي دي دو كا بريم سور دي اكس، يعني هنا دي ديال كا بريم سور دي دو اكس. مزيان. اذا هنايا بالنسبه ليا هنا الا هبطت هاد دي دو كا بريم لتحت، يعني تولي ليا كا بريم دو اكس سور دي ديال كا بريم دو اكس كتساوي ليا هي ناقص اكس على دي دو اكس، ياك؟ والانتيغرال ديال يو بريم
على او، يعني الا بغيت تولي لي هنا ديك او بريم على او خصني نقلب ياك باش تولي لي دي كا بريم على كا بريم، يعني خصني نقلب. الا قلبت هنا اش غادي تعطيني؟ غتقلب هادي تولي دي ديال كا بريم دو اكس على كا بريم دو اكس، يعني قلبت هادي حتى الطرف الثاني تقلب، ناقص اكس على دي دو اكس غتقلب تولي هي ناقص دي دو اكس على اكس، باش هنا نقدر ندخل لانتيغرال يعني عادي. يعني بالنسبه ليا هنا غيدخل لانتيغرال هنا وغيدخل لانتيغرال هنا، الكونستون نعتبروه زيرو حيت كنقلبوا على ديك الفونكسيون اللي مضروبه في فونكسيون اخرى. بالنسبه للسوليسيون هوموجين يعني كنعتبروا الكونستون زيرو. اذا بالنسبه لينا هنا الكونستون ممكن ما نعتبروه زيرو لا، حيت الا بغينا نعتبروا الكونستون هنايا الا زدنا كونستون اش غادي نلقاو مثلا نزيدو نعتبرو كونستون في الاخر حتى جينا نحيدو نعطيوه زيرو هو زائد الكونستون. مزيان، هنا لانتيغرال ديال او بريم على او، هانتي الاشتقاق ديال كا بريم على كا بريم شحال هي الان لا فالور ابسولي ديال كا بريم. هادي اش كتساوي ليا؟ هنا ناقص لانتيغرال دي اكس على اكس راه ستريكتومون بوزيتيف، يعني هي ناقص الان ديال اكس، ما دارش لا فالور ابسولي حيت اكس ستريكتومون بوزيتيف، وهنا زائد داك الكونستون كا. بالنسبه لناقص واحد غتطلع للاس، علاش؟ حتى عندنا ديك العلاقه ديال الالان. دابا هنا الا بغيت كا بريم غندخل فونكسيون ريسيبروك ديال الالان اللي هي الاكسبونونسيال، يعني بالنسبه ليا هنا غتبقى ليا غير لا فالور ابسولي ديال كا بريم اش كتساوي ليا هي الاكسبونونسيال ديال كا مضروبه في اش في الاكسبونونسيال ديال الالان اللي هي غتبقى عندك داكشي اللي داخل الالان اللي هي اكس اس ناقص واحد اللي هي واحد على اكس. مزيان، يعني من هنا الا بغيت كا بريم حيت انا داك كا كونستون، الا بغيت كا بريم غتكون اما زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال ديال كا فوا واحد على اكس. ناقص ولا زائد ليكسبونونسيال كونستون هي كونستون، يعني بالنسبه لكا بريم اش غتكون كتساوي ليا كا بريم؟ راه هي لاندا سوغ اكس. مزيان، حيت هنايا كونستون نسميها مثلا سي، هادي كا نسميها سي سوغ اكس، يعني كا بريم هي سي سوغ اكس. هادي بالنسبه لكا بريم، ولكن انا علاش كنقلب على كا ياك؟ اذا من هنا الا بغيت كا عندي كا بريم هي سي على اكس، يعني الا بغيت كا دو اكس غتكون هي لانتيغرال ديال سي على اكس، يعني الكونستون غتخرج هنا دي دو اكس على اكس. هنا دي دو لانتيغرال دي دو اكس على اكس شنو هي الان دو اكس، حيت اكس بوزيتيف، يعني بالنسبه لكا دو اكس غتساوي ليا هي الكونستون فوا الان دو اكس. هذه هي الفونكسيون اللي كنقلبوا عليها. اذا هنايا نرجع غادي نقول ليه بلي السوليسيون هوموجين ديالنا شنو هو، غادي نعوض هاد كا هادي بلاصه. اذا نجيو هنا نرجعوا اذا هنايا بالنسبه للسوليسيون هوموجين شنو هو؟ راه هو هاد كادو اكس فوا اكس، يعني اكس ولا الكونستون فوا اكس، يعني نضرب هاد اكس في هادي في كا، يعني هنايا الكونستون اكس الان دو اكس. هذا هو السوليسيون هوموجين ديالنا. وغادي نجيو لهنا وغادي نكتبوه نخليوه عندنا. هنايا السوليسيون هوموجين راه هو سي اكس الان دو اكس. دابا باش نزيدو دابا البارتي الثانيه من بي، يعني البارتي الثانيه في التمرين، الجزء الثاني في البارتي الثانيه، يعني السؤال جوج. هاد السؤال جوج اش كيقول لنا بالنسبه للسؤال الثاني؟ قال لك فيريفي كو لا فونكسيون y p ديفيني بار y p كتساوي ناقص واحد ناقص n دو x اي اون سوليسيون بارتيكولير دو e2. عطانا واحد الفونكسيون قال لك فيريفي انها هي سوليسيون بارتيكولير، يعني عطانا y p اللي هي ناقص واحد ناقص n دو x. باش تكون سوليسيون بارتيكولير شنو خصني نحسب ليها الاشتقاق الاول والثاني، نجي نعوض من هنا نلقاها كتحقق هاد القضيه هادي، يعني نجي نعوض هنا نلقى هي واحد ناقص n دو x. اذا نجيو نحسبوا بعدا الاشتقاق الاول والثاني، يعني y p بريم شنو هي الاشتقاق ديال هادي؟ الاشتقاق د ناقص واحد شحال هو زيرو، الاشتقاق د ناقص n x راه هو ناقص واحد على x. مزيان، اذا من هنا الا بغيت y p سكون الاشتقاق الثاني، هنا ناقص واحد كونستون
الاشتقاق د واحد على إكس هو ناقص واحد على إكس أو كاري. ناقص واحد على إكس أو كاري مع ناقص واحد هي واحد على إكس أو كاري. غنجي نعوض كلشي هنا نشوف شحال يبقى ليا. إذا بالنسبة لهنا إكس أو كاري مضروبة في اش؟ في إكغيك بي سكون اللي هي واحد على إكس أو كاري. أنا نكتبها نكتبلو إكغيك أو كاري في إكغيك بي سكون ناقص إكس في إكغيك بي بخيم زائد إكغيك بي. وهنا نشوف شحال كتساوي. إلا ساوات ليا هادي هي واحد ناقص ان دو إكس، إذا هذا هو السوليسيون بارتيكولي. ما ساواتش إذا ماشي هو السوليسيون بارتيكولي. أجي نعوضو إكس أو كاري في إكغيك بي سكون. إكس أو كاري في هاد إكغيك بي سكون يعني إكس أو كاري في واحد على إكس أو كاري هو واحد. مزيان. هنا ناقص إكس في إكغيك بي بخيم يعني ناقص إكس في إكغيك بي بخيم يعني ناقص إكس في إكغيك بي بخيم. ناقص إكس في ناقص واحد على إكس راه هو واحد. وهنا شنو؟ زائد إكغيك. زائد إكغيك. شنو هي إكغيك؟ هي ناقص واحد ناقص الإلين دو إكس يعني إكغيك بي اللي هي ناقص واحد ناقص الإلين دو إكس. هنا غادي نكتب ناقص واحد ناقص الإلين دو إكس. هادشي اش كيساوي ليا؟ لاحظ معايا واحد مع ناقص واحد مشات بقات هنا واحد ناقص الإلين دو إكس. يعني بالنسبة لإكس أو كاري إكغيك بي سكون موان إكس إكغيك بي بخيم بلوس إكغيك بي شنو ساوات؟ هي واحد ناقص إلين دو إكس. وهنا راه واحد ناقص إلين دو إكس. إذا شنو؟ إكغيك بي راه هو سوليسيون بارتيكولي ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. إذا سوليسيون بارتيكولي إكغيك بي شنو هو؟ ناقص واحد ناقص إلين دو إكس. ناقص واحد ناقص إلين دو إكس. مزيان. قبيله في السوليسيون هوموجين نسينا ياك نسينا ما زدناش واحد الكونستون. يمكن سوليسيون هوموجين ملي وصلنا للبارتيه ديال تكا بخيم كتساوي كونستون على إكس لا ناقص الكونستون. المهم ما علينا. هنا ملي دخلنا لانتيغرال نسينا ما زدناش واحد الكونستون. راه خاصنا نزيد كونستون هنا ياك حيت كانت عندي كا بخيم انايا كانت عندي سوليسيون هوموجين إيكغيك اش كان هو إكس فاياش كان عندي إكس فوا كا دو إكس. حنا وصلنا لكا بخيم هي هادي. إذا لا بغيتي كا دو إكس هي لانتيغرال د هادي اللي هي الكونستون في الإلين دو إكس. وما تنساش تزيد واحد الكونستون سميه مثلا طي ولا سميه اللي بغيتي. إذا هنا راه نسينا. إلا سميتي إلا كانت هادي هي كا دو إكس مي عاد ضرب في إكس هنا غتولي لك إكس سي في الإلين دو إكس زائد تي فوا إكس. هنا راه نسينا مهم زائد تي فوا إكس كنا نساو. إذا هذا هو السوليسيون هوموجين وهذا هو السوليسيون بارتيكولي. دابا نجي نشوفو السؤال الموالي شنو قال. قالك اون دودويغ لونسومبل دي سوليسيون دو او دو. لونسومبل دي سوليسيون شنو هو؟ هو الجمع سوليسيون هوموجين زائد سوليسيون بارتيكولي. إذا بالنسبة للسؤال الثاني بي لونسومبل دي سوليسيون يعني إيكغيك بالنسبة ليكواسيون نيميرو 2 إيكغيك دو إكس شحال تكون؟ هي إيكغيك اش بلس إيكغيك بي. يعني بالنسبة لإيكغيك دو إكس شحال تكون؟ إيكغيك اش هي سي لين دو إكس فوا إكس زائد تي فوا إكس. وبالنسبة لإيكغيك بي راه هي ناقص واحد ناقص لين دو إكس. إذا هذه هي إيكغيك دو إكس لونسومبل دي سوليسيون. السؤال الثالث شنو قال لك؟ قال لك ديمونطري كو لا فونكسيون اف ديفيني ا2 داك الفونكسيون اللي كنا جبنا من قبل اللي هي هذه إيتان لونيك ولا اي لونيك سوليسيون دو او 2 هي الحل الوحيد ديال او 2 حيث انها جوج ديال لي كونديسيون انه اف ديال واحد زيرو اف بريم ديال واحد زيرو. قالك بين بلي هاد اف هي الحل الوحيد ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي صافي بالنسبه لهاد لي كونديسيون بجوج. مزيان. اذا هنايا باش نطبق هاد لي كونديسيون بجوج غنسمي اف بالنسبه للسؤال الثالث يعني انا خصني نبين اف اللي هي الحل من كيكون عندي هاد جوج ديال لي كونديسيون ياك. غادي نجي هنا اش غندير؟ غادي نعوض هنا بواحد وغادي نشوف واش نقدر نجبد شي كونستون ولا لا وغنحسب الاشتقاق. اذا انا نوضع إيكغيك دو إكس هي هادي هي سي فوا إكس الين دو إكس وهنا زائد تي إكس ناقص واحد ناقص الين دو إكس. وغنحسب الاشتقاق إيكغيك بي إيكغيك دو إكس بخيم حيت أنا خصني نعوض في الاشتقاق ديال هادي
هنا الاشتقاق ديال سي غادي كونستون. هنا عندي مركب دالتين، يعني ماشي مركب دالتين كاينين ضرب دالتين، يعني الضرب ديال الداله الاولى ولا اشتقاق الداله الاولى اللي هي اكس اللي هي واحد مضروبه في الداله الثانيه اللي هي الين دو اكس زائد اشتقاق الداله الثانيه اللي هي الين. اشتقاق الين هو واحد على اكس مضروب في اكس راه هو واحد. هنا زائد اشتقاق تي اكس راه هو تي، وهنا ناقص واحد. الاشتقاق ناقص واحد زيرو. هنا الاشتقاق ناقص الين دو اكس هي ناقص واحد على اكس. مزيان. اذا هذه بالنسبه ل بي ايكغيك بريم دو اكس. دابا نجي نعوضو بواحد فيهم بجوج ونديروه كيساوي زيرو، حيت هنا اف واحد كتساوي زيرو، اف بريم واحد هي زيرو. اذا نجي نعوضو بالنسبه لهنا ايكغيك ديال واحد، عوض بواحد. هنا سي في واحد في الالين د واحد، الالين د واحد زيرو. هذا سي بلاش ما نعوض باش ما نكثرش الكتابه. سي في واحد الالين د واحد، الالين د واحد زيرو. هنا ناقص الالين د واحد، الالين د واحد زيرو. هنا تي دو اكس، تي دو اكس اللي هي تي في واحد، تي في واحد هي تي ياك، وهنا ناقص واحد. هادي شحال كتساوي؟ حيت قال لك هو ايكغيك ديال واحد شحال هي زيرو. اذا هنا تي شحال غتكون؟ هي واحد. غنشوفو ملي كيتحققوا هاد لي كونديسيون بجوج. بالنسبه لهنا ايكغيك ديال واحد كتساوي زيرو، ايكغيك بخيم واحد كيساوي زيرو، غنمشي نعوض داك تي وغنعوض داك الكونستون سي. الا خرجت اف غنقول بلي هاد اف هي السوليسيون اونيك بالنسبه لليكواسيون ديفيرونسيال او 2 بالنسبه لهاد الشروط بجوج. دابا نجي نعوض في ايكغيك بريم ديال واحد. نعوض هنا، يعني الكونستون ها هي. هنا الالين د واحد شحال هي؟ زيرو زائد واحد. زيرو زائد واحد هي واحد، واحد في السي راه هي السي، وهنا زائد التي، وهنا ناقص واحد على واحد. ناقص واحد على واحد راه هي ناقص واحد. اذا هذه كامله شحال كتساوي؟ قال لك هو زيرو. مزيان. هنا تي اش كنعرف على تي؟ تي هي واحد، يعني هنا واحد ناقص واحد شحال هي؟ واحد ناقص واحد زيرو. اذا الكونستون شحال هي هاد زيرو اللي بقات هنا. غنتيعوض سي هنا زائد تي، تي شحال هي واحد، وهنا ناقص هاد واحد كتساوي زيرو. هذا مع هذا مشات. اذا شنو هي اللي كتساوي زيرو؟ هي الكونستون سي. ودابا عاد تجي تعوض ليا تي بواحد وتعوض سي بزيرو، وعاد تشوف واش هي هاد الفونكسيون اللي غتخرج لك هنا ولا لا. عطاك تمرين بصيغه اخرى كيقدر يقول لك جبد لي الفونكسيون اللي كتحقق هاد جوج الشروط. هو قال لك لا، جبد لي الفونكسيون اللي كتحقق هاد جوج الشروط وبين بلي هي اف. اذا هنايا غنجي ايكغيك، غنجي هنا الاول وغنعوض في هاد ايكغيك هادي. يعني بالنسبه لايكغيك دو اكس هادي تولي ليا هنا بالنسبه للسي شحال هي؟ زيرو. زيرو الالين دو اكس، اكس مشات يعني مشات مع زيرو. بالنسبه لهاد تي هادي باش تعوض تي لقيناها واحد، يعني واحد في اكس هي اكس. هنا ناقص هاد واحد ناقص الالين دو اكس. واش هادي واش هي الفونكسيون اف ولا لا؟ لاحظ معايا بلي اف هي اكس ناقص الين دو اكس ناقص واحد، يعني هي نفسها. اذا اف دونك اف دو اكس هي اكس ناقص واحد ناقص الين دو اكس. شنو الوغ؟ f est une solution unique de U2 telle que هاد جوج الشروط كيتحققوا. شنو هما جوج الشروط؟ هو f ديال واحد هي زيرو، و f ديال f بريم ديال واحد هي زيرو. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد ليكزامان هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع اشياء اخرى بالنسبه للاناليز 2، ونقدروا نشوفوا شي تمرين اخر الا طاح في يدي شي تمرين زوين. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.